حياك الله اخوي العراقي. تعال اقول لك شغله على الخريج العراقي، مو بس دا يعاني من البطالة، يعاني بعيشته بظل حكومة ذول العصابات والذيول. سنين دراسة وتعب يضيع قدام المحاصصة والفساد. التعيين يمشي بالواسطات والكفاءات تنرمي على الرصيف، والحق يضيع بين المكاتب والملفات، والخريج يبقى يدفع الثمن. شوف الفيديو واسمع شنو من شهادات يمتلك الخريج العراقي وهسه هو وين. شو تخصصك؟ بكالوريوس بيولوجي، دبلوم اطراف صناعية ومسالك. ما شاء الله. شو تخصصك ابو؟ طالب تحليلات. ابو حسين، شو تخصصك؟ طالب بكالوريوس كلية تمريض مرحلة ثالثة. على راسي. سجاد، شو تخصصك؟ ماجستير قانون جنائي. ما شاء الله. صهيب، شو تخصصك؟ بكالوريوس ان شاء الله ماجستير كيمياء. حجي، شو تخصصك؟ زين، ليش وقت تنظل هيجي؟ ليش وقت تبقى ساكت؟ نصيحة من أختكم الماجدة العراقية، تخلي إيدك بيدنا وتنضم لجيش الأسد صدام حتى تضمن كل حقوقك، وحياكم الله.